السلام عليكم لي زامي، مرحبا بكم في نوفيل فيديو. اليوم اول اس في ديال لاشين. الا قلت لكم هذا لو موديل هو اللي عتق بورش من لافايت، بورش كاين خرج 2002، سوكسي كبير بزاف. الوغ هذا كاين هيبريد اللي بغا بورش كاين اقتصاديه هذا هو اللي يشري. بورش ما بقاتش كدير ديزل حيتاش بورش ابارتيان لو جروب فولكسواغن. هذا لو كاين عنده نفس لا بلاتفورم ديال لوروس بنتايغا لو كيو7 والتوارق جديد. الوغ هيبريد كيبدا ب 1 مليون 1، ولكن بورش معروفه كلشي كيكون اون اوبسيون. هذا لو موديل بهاد لا كونفيغوراسيون الثمن ديالو تقريبا 1 مليون 4 تبارك الله. الوغ غنوريكم ليكستيريور و لانتيريور من بعد نديرو ان تور. الطوموبيله كحله من اللور، احسن بارتي في الطوموبيل. كاين هاد لي نوفو فو اللي كيكون الضو كامل احمر، هنايا بالليل كيجي واعر. الطوموبيلات الجداد كاملين ولاو كيديروهم. هذا فيه لوبسيون تانتي كيكون كحل ما كيبانش احمر. هنا عندنا لي غابيل اي هايبريد بالخضر فيغ اسيد كاين هنايا. اي نورمالمون هي كتخرج بغير دو بو ديشابمون. هذه فيها لوبسيون ايشابمون سبور، غير لي سورتي ديشابمون سبور، دونك فيها 4 سورتي ديشابمون. كوفر كبير ولكن صغر من لو كاين نورمال، حيتاش هنا كاينين لي باتري ديال لو موتور الكتريك. دو بروفيل طوموبيله هابطه. هنايا 3 كار اريير. اول حاجه كيبانوا لنا هما هاد لي جونط اللي واعرين بزاف 21 بوس، سميتهم ار اس سبايدر افيك لي زيتريي فيغ اسيد. هاد لي ديتاي هما باش كتعرف الطوموبيله هيبريد. هاد لي ديتاي كيفكروا شويه في 918 سبايدر اللي هي ليبر كار ديال بورش. القدام هاد لابارتي ما تبدلاتش بزاف مقارنه مع القديم، ولكن كيبقى ان لوك سبورتيف. هنا عندنا دي فو ا ليد بي دي ال اس بلس، لي زونطري دير باش كيبردو لو موتور اي لي فران. الموتور ديال كاين هيبريد. الوغ فيه دو موتور، فيه واحد 3 لتر في 6 هذا هو اللي كيكون في لو كاين نورمال، فيه ان موتور الكتريك اي بجوج كيديروا اون بويسونس ديال 462 شيفو. دونك هذا لو موديل لي هيبريد كيكون بلو بويسون ورخص من لو كاين اس. دابا غندوزو لانتيريور اللي فواحد لا كونفيغ واعره بزاف. الساروت ديال الطوموبيله بحال هكا غير كتحل كتبان هاد لا كونفيغ اللي تبارك الله انكرويابل اليغونت دو كولور. هنايا كاين ان بران تروف وهنا ان بران كويبا لي بلو كلير. سياج ميموار، هادي فيها دي سياج ان اوبسيون لي باكي سبور، نورمالمون كيكونوا دي سياج كونفور. ساهله تطلع في الطوموبيل، ماشي بحال لي فواتور سبور فريمون صعيبه تدخل في الفواتور سبور. الكونتاكت ديما على اليسار شي بورش، هذا كيلاس غير كدير الكونتاكت. لو سياج اي الفولون كيتقادو على حسب لو بروفيل ديالك. الوغ لو فولون كوير بالعود ملتي فونكسيون، لي باليت ان الومنيوم. هنا لي كونتور 5. ليريتاج ديال بورش عندنا 2 زيكران ديجيتو. الوغ واحد هنا فيه لا فيتيس فيه لا تمبيراتور اللي كتقدر تبدلو لي زانفورماسيون ديال الطوموبيل والجي بي اس. هنا لا توش اللي عجبتني سي هاد لو كونتور ديال لي تور مينوت بقى بليغوي، هادي هي لا توش دو سبورتيفيتي. لو باك سبور كرونو اي لافونتاج سكو كيخرج اوتوماتيكمون مع الهيبريد. كتكون هاد لا بتيت موليت اللي فيها لي مود دو كوندويت. هنايا من احسن لي زيكران اللي شفت في الطوموبيلات، كبير تري رياكتيف تاكتيل. الوغ كتلقى لا كليم، كتلقى كلشي هنا باش كتبدل لي مود دو كوندويت تقدر تبدلهم هنايا. هنا عندنا دي توش فيزيك، ساجير هاد لي ميم توش اللي غتلقاهم هنا كاينين هنايا. لا كليم، لي سسبونسيون سبور ولا سبور بلس. تبارك الله الانتيريور il est très très luxe واعر. هاد لا كولور واعره بزاف. كاين ان تو اوفرون الكتريك. دابا نديماريو ونسمعوا الصوت.
مرحبا بكم في الكاين هيبريد. الوغ اول حاجه ملي كديماري ما كتسمع والو. دابا حنا مود الكتريك، ما كاين لا صداع لا والو، كاين الصداع ديال الموتور ولا تسمعوا دابا. اي سكي بيان سي حنا في لا بيست من الاول، دونك تري تري كونفورتابل، ما كتحسش بالطريق، ما كتحس بوالو. هاد الانتيريور تبارك الله لا كونفيغ مانيفيك. الوغ كيف قلت لكم كاين هيبريد فيه دو موتور، ان 3 لتر V6 ديال لو كاين نورمال، وكاين موتور ديال الضو 700 نيوتن متر دو كوبل، يعني 0 à 100 en 5 secondes. الطوموبيله فيها 2 طن 3 ثقيله. دابا on va s'insérer نديرو سبور بلوس. ملي كدير سبور بلوس لو موتور électrique et de l'essence كيخدموا en même temps. واو l'avantage ديال هاد لو موتور électrique سي كو ما كاينش داك لو توربو لاغ. لا بيسونس elle est directe instantanée. alors 2 tonnes 3 mais كتحس بالاكسيليراسيون فريمون لي 700 نيوتن متر كاينين. et la boîte automatique rapide ما كتحس بوالو. هادي سي با اون PDK bizarrement. la PDK هي احسن بواط اللي كاينه دابا في المارشي. هادي سي اون تيبترونيك. الوغ تيبترونيك بورش هي اللي خرجتها في الاول، كتلقاها في دي زوجي في بزاف ديال الطوموبيلات. اي ما دارتش لا PDK حيتاش سي ان 4x4 يقدر يجر ان باتو اللور، دونك خاصها هاد لا بواط هادي احسن من لا PDK. 4 مود دو كوندويت، كاين مود الكتريك، مود هيبريد، مود سبور و سبور بلوس. الوغ الناس اللي يشريو الطوموبيله يستعملوا سورتو لو مود هيبريد. لا فواتور هي اللي ديسيد واش دير لو موتور الكتريك بوحدو ولا لو موتور ديال ليسونس بوحدو ولا بجوج ان ميم طون. هادشي كامل على حسب لاكسيليراتور. دونك دابا حنا غاديين ا 55 كيلومتر فول الكتريك، ما كاين لا صداع لا والو. هادشي كامل باش لا كونسوماسيون تكون هابطه او ماكسيموم. الوغ بورش كتقول اون كونسوماسيون موين ديال هاد لو 4x4 ان هيبريد ديال 3 لتر 2. هاد لو مود هيبريد كيتشارجا لو موتور الكتريك بوحدو، هذا هو لافونتاج في المدينه وداكشي، مع الفريناج ملي كتحيد رجليك من الاكسيليراتور. هاد الطوموبيله اللي تري اغريابل فريمون سوبل، ما كتحس بوالو، ما كتسمع والو. هذا هو لافونتاج ديال ليبريد، سي سامبل كتستعملها في لا في كل نهار ما كتصدقش. سي تري كونفورتابل، ولكن شوف ما ندويش على لو كونفور. اولا سي ان 4x4 4 roues motrices et c'est une Porsche ما كديرش لي شوز ا موتي. لي كونكورون ديريكت ديال الطوموبيله الوغ في المغرب ليبريد قليل في هاد لي فواتور دو لوكس بحال هكا. كاين الرانج روفر سبور، كاين Q7، بون داكشي Q8 و لي كوبي لي كونكورون ديال لو كاين كوبي. ولكن قولوا لي نتوما في لي كومونتير الا كان عندكم هاد لو بودجي واش تختاروا ان رانج روفر ولا هاد لو كاين. الهيبريد دخل بزاف في المغرب سورتو غراس ا تويوتا، مي هذا ماشي هيبريد نورمال، هذا سي البلوغين هيبريد. الطوموبيله تقدر حتى تشارجيها في بورن يا 100% دو ريشارج. بورش كتقول انك تقدر دير جوسكا 44 كيلومتر اي فيتيس تطلع حتى 135 كيلومتر في الساعه فول الكتريك. دابا عندنا بوبري 60% دو باتري اي كتقول لنا 28 كيلومتر. باغ اكزومبل عندك الطوموبيل دخلتي للدار بالليل غتحطها تشارجا، غتفيق الصباح ملي تمشي للخدمه غتمشي فول الكتريك et tu consommer 0 dirham de l'essence. Donc un Cayenne sportif luxe واعر بزاف يساوي 1,4 مليون. ضريبه 0 dirham حيتاش هيبريد، taxe de luxe 0 dirham et qui consomme 0 dirham ديال l'essence. حنا المغاربه اللي ما عزيزش عندنا لا كونسوماسيون، جو كرو كو هذا سي ال 4x4 بارفي et fait de la config en plus élégant. et انا اللي كيسطيني سكو غير كدير مود سبور بلوس واو بزاف ما عجبهمش هاد لو باساج ديال الالكتريك، لو باساج ديال الهيبريد. ولكن دابا حنا 2020 لي موتور بداو كيصغاروا، داون سايزينغ، لي توربو دخلوا، الهيبريد دابا اي بيانتو 100% الكتريك. نتوما قولوا لي في لي كومونتير واش كيعجبكم، واش بوزيت بور ولا كونتر. انا بيرسونيلمون كيعجبني هاد الهيبريد، سي سامبل تستعملو بحال دابا تكون غادي في لوطوروت كتدخل لا فيل كدير مود هيبريد الكتريك ترونكيل، ما كتسمع لا صداع لا والو. في الصباح ما كاين
الطوموبيله خصها تسخن لا والو. حتى في لي فواتور دو لوكس لي فواتور دو سبور تما ولا فيهم ليبريد، لا فيراري P1 فيها ليبريد. دونك علاش هاد لي 4 4 ما يكونش فيهم ليبريد. جيسبر تكون عجباتكم هاد الكاين، تري بيل فواتور تري بيل كونفيغ. نقول شكرا بزاف للبروبريتير اللي خلى لي الطوموبيل، ميرسي بوكو. خليو لي في كومونتير اللي عجبكم اللي ما عجبكمش، نقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله.